محمد سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده الله عليه وعلى آله وسلم قال إذا أصبح سبحان الله وبحمده قد اشترى نفسه من الله يا يومه رتيق الله اللهم شجرة في الجنة أصلها من ذهب وفضة الله تهدي الأفكار ألين من الزهد وأحلام وما بقى منها شيء سبحان الله العظيم اللهم صل وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم
فسبح اسم ربك العظيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم على سبحان الله العظيم وبحمده ورسله نغلة في الجنة. اللهم صل على محمد. تميرون ليلا عظيما. الله
الانتحار رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنها كبرة حين صلى الصبح وهي في مسجدها ثم رجع إليها بعد أن أضحى قال الحال التي فارقتك عليها قالت قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعدك أربع كلمات ثلاث مرات لو أذن بما قلت منذ اليوم عن نفسه ومداد كلماته الحياة الدنيا الباقيات الصالحات خير من ذهبك ثوابا وخير أملا وسلم أنه قال عليكم بخمس كلمات قولوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله إنهن الباقيات الصالحات وهن يحضن الخطايا كما تحض شجرة أوراقها وهن من كنوز الجنة اللهم صل وسلم عليه والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة
فسوى والذي غدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوى سنبقى فلا تنسى إلى ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربي فصلى بل يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صلى الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ونيسرك للعسر فذكر النفعة الذكرى
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح وذكر اسم ربه فصلى بل يثيرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا في صحف الأولى وموسى الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من صبح الله مئة بالغداة ومئة بالعشر العشرين كان كمن حج مئة حجة اللهم صل سبحان الله سبحان الحمد لله رب العالمين
الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين الله ما يشاء من محاريب وتماثيل وجبال الحمد لله شكرا دائما الحمد لله الحمد لله شكرا دائما الحمد لله الشكر لله شكرا دائما الملك لله ملكا دائما الحمد لله الملك لله ملكا دائما جاء الحق وذهب البادر الحمد لله الله بحمده حمدا دائما الحمد لله بحمده حمدا دائما حق حمده حمدا دائما الحمد لله حق حمده حمدا دائما كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لله لقاء الله لقاء الرحمن الحمد لله الحمد لله لقاء الإخوة رضا ورحمة الحمد لله لقاء الإخوة رضا ورحمة إنه من سليمان وإنه بسم الله مولانا الله لا إله إلا الله
Oh,
كريم إن استغفر الله سواك الله لا رب سواك لا رب سواك لا رب الذين آمنوا وطمئن قلوبهم بالله تعالى الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليس على أهل لا إله إلا الله وحشة في قبورهم وكان يعذر إليهم عند صيحة ينفضون تراب على رؤوسهم وهم يقولون لا إله إلا الله الله
وفي الحديث القدسي يقول وما محمد إلا رسول الله
كل قلب
مشتاق بحبيبه يا حبيبه وقلبنا مشتاق إلى ملكه الله يا رسول الله ترادي كل ليلة ونحن مشتاقون إلى لقائك محمد أمير الله لا إله إلا
من كان يعلم أن الله خالقه
ولا علي نباس بدين نعم الفتى ووصاب بالله فبذلك فليفرحوا الله تعالى إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعملوا يا الله وملائكته يصلوا على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على الله عليه وعلى آله وسلم صل وسلم عليه فخروا بصلاة عليا فخروا بالمال والبنين اللهم الله دائمة على المختار من الأزل في غل خلق أحمدنا محمد خاتم الرسل محمد خاتم الرسل على المختار من الأجل
دم بحر على ذكرى على الرسالة والمنال وأمته بفعثته صورة بالبجر في حلالي الله صلاة وأمته ببعثته ترى بالبشر في حلالي شفيع الخلق أحمدنا محمد
غدا يغتال في حلالي به ما عشت في شغفي براح العشق في ثمري بدل إبكاري ولا أصول
الله يغسل الإبان والله الله Yeah.
بجبر منك الكسر صلاة واحد البر على ذي الجود والبر وآل سادة الغر وهيد المال والقر وقدم لي إلى الصدر بقرب منك يا ذخر لكي ما منك من يجري إلى عرياك بالسر صلاة الله على الجود والبر وآل سادة الغر وهيد المال والبحر صلاة الواحد البر على المختار ذي الفخر وآل سادة الغر متى ما غرد الغمر صلاة الواحد البر
الفخر الله ما نادى منادي على المغتال من ربي العباد صلاة الله ما نادى منادي صلاة على جاه في يوم التنادي نبي الله يا زين البرايا رسول الله يا حين المرادي جميل النور في كل وادي شريف فاضل بر رحيم ظريف سر في الكون بادي كريم الجود في كل نادي رؤوف رحمة للناس تهدى إلى كل الخلق بالأيادي وكم أهدى إلى سبل الرشاد وكم أروى بغف من نداه فأنا في وجود علي العباد صلاة الله ما نادى المنادي صلاة الله ما نادى المنادي على المغتار من رب العباد فكم أعطى وكم أولى وأسدى وكم أهدى إلى سبل الرشاد وكم أروى بكافر من نداه فأغنى في الوجود عن العباد صلاة الله ما نادى المنادي صلاة الله ما نادى المنادي وكم أجلى لغلب منه سادي أغثني يا حبيب الله داري بسر منك يسري للفؤادي صلاة الله ما نادى المنادي صلاة الله ما نادى المنادي على المغتار من ربي العبادي صلاة الله ما نادى المنادي على المغتار من رب العباد صلاة الله ما نادى المنادي على المغتار من رب العباد وكم أعطى وكم أورى وأفدى وكم أهدى إلى سبل الرشاد صلاة الله
Allah
Oh, yeah.